لو فاكر يا هندسة إن توزيع الخراطيم الكهرباء في السقف رص مواسير وخلاص، يبقى حضرتك لازم تعيد حساباتك، لأن الغلطة هنا مش بفلوس. الغلطة ديت ممكن تضعف لك الهيكل الخرساني بتاع بيتك، فبالتالي يا هندسة أنت لازم تعرف أهم المشاكل الفنية اللي لازم تتجنبها عشان يا هندسة ما تحطش نفسك في الموقف ده. أول حاجة معانا يا هندسة إنك تجمع لي الخراطيم بتاعة الكهرباء كلها في نقطة واحدة. هندسة حضرتك جمعت لي الخراطيم بتاعة الكهرباء ديت فوق عمود بطريقة عشوائية، فإيه اللي هيحصل؟ الخرسانة عمرها ما توصل للحديد، فبالتالي هيحصل تعشيش. طب الحل يا هندسة أعمل إيه؟ حضرتك يا هندسة هتسيب مسافة ما بين كل خرطوم والتاني علشان الخرسانة تغلف الخرطوم بالكامل. تاني حاجة يا هندسة معايا اللي أنا بلاقي ناس كتير بتكسر في الكاميرا، وده غلط يا هندسة. اوعى ثم اوعى ثم اوعى إنك تكسر في الكاميرا بتاعتك. نزل فيديوهين اتنين يا هندسة عن الموضوع ده وكنت بتكلم فيهم ليه ما ينفعش تكسر في الكاميرا، بس هنعيد النقط ديت سريعا كده. دلوقتي يا هندسة ما ينفعش اكسر في الكاميرا ليه؟ بالمنظر اللي حضرتك شايفه ده. انا هندسة مصمم الكاميرا علشان تشيل احمال معينة، فانا مثلا عشان الخرطوم انا ما كشفتلوش او ما طلعتش مكانه او مكسر الحديد علشان اوصل له، فبالتالي انا اضعفت قدرة تحمل الكاميرا. حاجة زي ديت هندسة لو حصلت مثلا عندي واضطريت ان انا اكسر في الكاميرا، فلازم اعالج كويس هندسة، واعالج باديبوند وجريوت. هندسة عامل حاجة اسمها شمدة هامر تيست، ده هيعرفني ان الكاميرا بعد التكسير اللي انا كسرته هل التكسير ده اثر عليها ولا لا. ثالثة يا هندسة وهي تأمين المخارج اللي هي الطبات واللينيات. ايه اللي بيحصل يا هندسة؟ العلب بتتحرك من مكانها اثناء الصب فبتتسد بالخرسانة. طب انا اعمل ايه يا هندسة؟ بثبتها كويس بالمسامير عشان هندسة ما تتحركش اثناء الصب، وكمان بعمل حركة ان انا بسدها او بحشيها بورق شكاير او فوم عشان الخرسانة ما تخشش جوه. والاهم من ده يا هندسة اني اسحب سلك السوستة او خيط داخل الخراطيم عشان اتاكد ان مفيش من الخراطيم ديت اتسد. الاعمال الكهربائيه يا هندسه بيفرق. بمعنى ايه؟ يعني انا دلوقتي لو شغال سوليد سلاب، فانا بعد ما بعمل الكاميرات بسقط الخراطيم بتاعه الايه الكهرباء. طب في الفلات سلاب انا بعمل الرقه الاولى او الشبكه الاولى، وبعد كده ببدا اعمال الكهرباء زي ما انت شايف كده. نصيحه من قلب الموقع يا هندسه انك لازم تستخدم نوع من الخراطيم يكون كويس، ما تستخدمليش خراطيم خفيفه بتتكسر من رجل العمال لما يجوا يدوسوا عليها او من وزن الخرسانه. وافضل خراطيم انا برشحها لك اسمها المصطفى. تاني هندسة وهي ان الخرطوم يكون قطعة واحدة لغاية مخرج اللوحة، ما تعمليش توصيلة او لحامات. تالت حاجة يا هندسة لقيت ان الخراطيم مثلا فوق الحديد مباشرة، اللي هي في ايه، في الكفر الخرساني او تحت مثلا في السقف، فديت هتعمل ايه؟ فديت يا باشا هتعمل لي شروخ فيما بعد. طب انا عشان اتلاشى الموضوع ده انا لازم اعرف الاول سبب الشروخ ديت. سبب الشروخ ديت هندسه ان في فرق تمدد حراري ما بين الخرسانه والخراطيم، فبالتالي انا لازم احط فايبر او احط سلك حديد مجلفن الخراطيم ديت علشان ما تعمليش شروخ. ولو دي اول مره تشوفني فانا المهندس احمد هلال، واقول لك على كل حاجه تخص الانشاءات والتشطيبات.